الحبسة الكلامية هو موضوع حلقتنا النهاردة اللي يخص بمعنى الحبسة الكلامية. يعني ايه الطفل يبقى عنده حبسة كلامية؟ الحبسة الكلامية هي عبارة عن اضطراب ايه؟ طبعا اكيد اضطراب في الكلام. ايه سبب المشكلة دي او ايه اللي سبب اضطراب في الكلام؟ طبعا نتيجة لأي إصابة تحصل للجهاز العصبي المركزي بالمخ. طيب ايه المظاهر اللي ممكن تظهر فيها الحبسة الكلامية او يعني الاضطراب ده ممكن يظهر في ايه؟ طبعا في طريقة التنفس، في اصدار الاصوات، في النطق بتاع الكلمات او الحروف، كمان في رنين الصوت، كمان في اللحن بتاع الصوت نفسه او الاطار اللحني. طبعا عايزين نعرف دلوقتي ايه الاسباب اللي بتؤدي للحبسة الكلامية عشان اقدر احمي طفلي منها وبالتالي ما يبقاش عرضة ليها. أول حاجة طبعا بسبب حادثة أو التهاب أو إصابة في الجهاز الدوري، أو كمان أي أورام تحصل في العصب المخي، أو إصابة في الدماغ، وكمان إصابة في فص المخ أو في الحبل الشوكي. يعني لو حصل إصابة للمخ أو حتى فص، إحنا عارفين طبعا المخ عبارة عن فصوص، أي فص حتى لو فص جزء بسيط جدا حصل له إصابة أو الحبل الشوكي، لا طبعا بيؤدي للحبسة الكلامية. دلوقتي عايزين نعرف طب ايه انواعها؟ هي ليها انواع او ليها اشكال؟ طبعا دي ليها انواع واشكال. يعني مش شكل واحد اقدر اقول ده هو ده حبسة كلامية، اي شكل تاني لا مش حبسة. لا احنا لازم نعرف ايه انواعه عشان نقدر نميزها وبالتالي نقدر نعالجها. اول حاجة في نوع اسمه الحبسة الرخوة. يعني ايه رخوة؟ هي عادة بتصيب عضلات المضغ، يعني الطفل ما تلاقيهوش بيعرف يمضغ كويس، وكمان تلاقي تعبيرات الوش عنده فيها تأثر مش طبيعية، وكمان عضلات البلعوم فتلاقي البلع برضو فيه مشكلة، وكمان العضلات في الحنجرة واللسان، ففجأة هتلاقي وتلاحظي ان في ريالة، او كمان ممكن تلاقي ان اللسان فيه انحراف، يعني معوج جاي على اي جنب من الجوانب مش في مكانه الطبيعي. كمان هتلاحظي ان صوته تحسي ان هو في نهجان كتير جدا اثناء الكلام، او هو بيتنفس هتلاقي فيه نهجان واضح وبصوت عالي. كمان هتلاقي في ضعف في شدة الصوت، يعني الصوت بتحسي ان هو مش قوي، ما بيقدرش يعلي صوته، ما يقدرش يزعق، فتلاقي شدة الصوت ضعيفة جدا. وكمان بتلاحظي ان الصوت بيمشي على وتيرة واحدة، بمعنى ان انت ما بتلاحظيش ان في يعني تفاوت في الطبقات. يعني مثلا هو فرحان فبتحسي من صوته ان هو فرحان، هو زعلان لا انت الصوت ماشي على وتيرة واحدة. وكمان بتلاحظي ان في زيادة في الرنين الانفي، يعني كل الصوت تحسي ان هو خارج من الانف، فبالتالي بتحسي ان في خنف. ده كده أول نوع من أنواع الحبسة الكلامية. طب إيه النوع التاني؟ هو اسمه الحبسة التشنجية. طبعا هي واضحة من اسمها إن هي طبعا بتيجي نتيجة لحالات الشلل، وكمان تلاقي فيه ضعف في العضلات وضمور في العضلات وزيادة في نغمة الصوت، يعني تلاقي الصوت منغم بطريقة زايدة جدا. وكمان هتلاحظي ان برضو في مشكلة في البلع، لان البلعوم بيكون منقبض، يعني بتلاقيه زي متشنج بمعنى اصح، وبيكون الكلام برضو على وتيرة واحدة وبطيء، ودايما الارتفاع حتى لو عليه برضو بتلاقي صوته يعني ماشي على نفس الطبقة. وبرضو بتلاحظي الرنين الأنفي أو الخنف زايد جدا. دلوقتي هندخل على النوع الثالث من الحبسة، وهي حبسة بيكون عبارة فيها عن إن في يعني كلام كتير غير واضح، وكمان بتلاحظي برضو صوت النهجان او زي ما بنقول فيه الصوت لاهس لاهس، يعني في نهجان عالي جدا، والكلام بيمشي على وتيرة واحدة والرنين الأنفي زيادة. بس بنلاحظ بقى اللي بيميز النوع ده السرعة في الكلام، على عكس الحبسة التشنجية. ودلوقتي هندخل على النوع الرابع من أنواع الحبسات، وهي الحبسة الفرط حركية. وهي عبارة بنلاحظ إن الفرد المصاب بيها بيكون عنده بحة في الصوت وزيادة غير منتظمة في علو الصوت، يعني فجأة بنلاقي الصوت بيعلى وبيوطى مع وجود اختناق أثناء
إصدار الأصوات ومجهود، بتحس إن هو بيعمل مجهود عشان يطلع الصوت. وكمان بنلاحظ إن في رتابة في الصوت وعدم ثبات سرعة الكلام، فجأة بيتكلم بسرعة جدا وفجأة تلاقيه بطيء جدا. وكمان بنلاحظ إن في زيادة في الرنين الأنفي، ومن الواضح إن هي دي الصفة المشتركة في أنواع الحبسات. وبنلاحظ كمان إن التنفس بيكون ضعيف وغير منتظم. النوع الخامس وهو بيكون نتيجة عن الإصابة في المخيخ ويصاحبها حركات لا إرادية، يعني بنلاحظ إن في الشفايف واللسان بيكون فيهم رعشة، وكمان العين بتلاقيها بتقعد ترعش كتير. وكمان بنلاحظ إن في المشية ما بتكونش متزنة اللي بيكون مصاب بالنوع ده من الحبسات. وكمان بنلاحظ الفرد المصاب من النوع ده من الحبسة بيكون عنده صعوبة في تحديد المسافات، يعني بنلاقيه بيخبط كتير وبيقع كتير لأن هو مش قادر يحدد المسافة بين جسمه وبين الأشياء، فتلاقيه بيقع وبيخبط وما بيبقاش عارف يقدر المسافات. وكمان ما بيقدرش يضبط حركاته، ما عندوش ضبط في الحركات الخاصة بجسمه، بنلاقي فيه عدم اتزان. النوع السادس والأخير وهو الحبسة المختلطة، وطبعا ده معروف من اسمه أو باين من اسمه إن هي بتشمل كل الأعراض السابقة في أنواع الحبسات اللي احنا قلناها. وبالتالي طبعا بيكون الأعراض كلها كتير ومشتركة، يعني مجمع أعراض من هنا وأعراض من هنا، فبالتالي بتسمى مختلطة. نيجي على جزء التقييم، احنا ازاي بنقيم الحبسة الكلامية؟ احنا الاول لازم نحدد الاضطراب ده من خلال الطبيب المختص، وبعد كده بنفهم طبيعة الاضطراب وبنحدد نوع. وطبعا اكيد الطبيب بيعرف نوع الحبسة من خلال الاعراض الواضحة زي ما احنا قلناهم في الفيديو. ودلوقتي جه وقت العلاج، ونعرف ازاي بيتم علاج الحبسة الكلامية. طبعا في العلاج لازم نفهم المريض ان احنا هنتعلم مع بعض الحركات اللي احنا كنا بنعملها قبل الإصابة، يعني احنا حالتنا الطبيعية كانت ازاي. فبالتالي بنقوي نفسية المريض او المصاب بان هو يبدأ يتذكر هو كان قبل الإصابة بيعمل ايه، وبالتالي هيبدأ يكتشف الغلط في كلامه وهيبدأ يعمل على تعديله. ونبدأ طبعا فورا الجلسات. طيب العلاج ده بينقسم لكذا قسم. ليه؟ لأن احنا عارفين ان المصابين بالحبسة بيعانوا من مشاكل في النطق ومشاكل في الصوت ومشاكل في الرنين ومشاكل في التنفس، فاحنا لازم نمسك كل جزء على حدة. في الأول طبعا لازم نبدأ في علاج النطق، وده من خلال ان انا بدرب المصاب بان هو يبدأ يقول كلمة، وبعد كده نبدأ نقسم الكلمة إلى مقاطع صوتية، يعني نقسم ممكن الكلمة إلى جزئين أو 3 حسب طول الكلمة. زي مثلا كلمة أحمد هنقسم الألف والحاء لوحدهم والميم والدال، أحمد، محمود. أنا بقسم الكلمة إلى مقطعين بنفس الطريقة. وطبعا في ملحوظة وأنا بقول أول مقطع، أنا لازم أبالغ في إصدار الأصوات، يعني لازم أقولها بقوة جدا عشان يبدأ هو يقلدني ويتحكم في أعضاء النطق عنده، ويبدأ يقول الحرف أو الصوت أو المقطع بنفس القوة اللي أنا بقولها. وطبعا احنا عارفين ان هم عندهم مشكلة في الشفايف او اللسان، بيبقى فيه زي النوع الحبسة اللي احنا قلنا ان بيبقى فيها رعشة، فانا لازم اعمل له تدريبات لتقوية الشفاه. يبدأ ازاي يعمل لها عملية اطباق، او ان هو يقفل الشفايف ويفتحها ويعملها بشكل دائري، وبالتالي يبدأ يصدر الاصوات. هنيجي دلوقتي على علاج الصوت. احنا عارفين ان هم بيعانوا من مشكلة في ارتفاع الصوت، في ان الصوت ماشي على وتيرة واحدة، في عدم التحكم في درجة الارتفاع. فطبعا كل ده لازم نعالجه. بنعمل ايه؟ بنستخدم طريقة اسمها التنفس البطني، ودي بتكون عبارة عن ان المريض او المصاب بيبدأ يقول الصوت بطريقة مستمرة لحد ما نوصل لطبقة الصوت اللي احنا عايزينه يكمل عليها، او ان هو يقدر يقولها بنفس الطريقة دي، ما يعليش صوته اكتر من كده ولا يوطي صوته. وبالتالي نبدأ ندربه على طبقة الصوت دي، زي مثلا نخليه ينطق حرف الب ويبدأ يطلع ويتنفس من بطنه كأنه بيطلع الهواء من بطنه، ويبدأ يطلع الصوت بدرجة أو بطريقة مستمرة، يعني زي مثلا مثلا لحد ما يوصل للطبقة اللي أنا عايزاه يثبت عليها، ونبدأ ندربه عليها في جلساتنا باستمرار.
هنيجي دلوقتي على علاج الرنين. احنا عارفين ان هم برضو بيعانوا من مشكلة في خروج الهواء من الانف، زي ما بنقول الخنف، بيبقى فيه رنين زائد في الاصوات. فبنبدأ نعمل ايه؟ بندربه او بنقوي عضلات الشفايف والفك واللسان، ونعمل له تدريبات للنطق عشان يبدأ الخنف يتحسن مع الجلسات كل فترة. ولازم طبعا خلال الجلسات دي نطلب من المريض ان هو يبدأ يقلل سرعة الكلام او يبطأ السرعة، عشان يبدأ يركز الصوت بيخرج منين بالظبط، وايه كم الهواء المطلوب لكل صوت. نيجي دلوقتي على علاج التنفس. وطبعا في الحالة دي احنا بنستخدم برضو طريقة التنفس البطني، ان احنا بندربه ازاي يخرج الصوت بطريقة صحيحة. يعني ما نلاقيه الصوت مش محتاج كم الهوا ده وهو بيخرج هوا كتير جدا، والصوت مش محتاج كل الهوا ده. فلازم ندربه على كمية الهوا اللي بتخرج مع كل صوت. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. يا رب أكون أفدتكم فيها وجمعنا أكبر قدر من المعلومات عن الحبسة، لأنها طلبت مني كتير. أشوفكم على خير. كان معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين.